عمرك حسيت إنك مش قادر تكمل؟ تعبت من كل حاجة وطاقتك كلها خلصت؟ لو انت حاسس الإحساس ده والفيديو ده جه قدامك يبقى الفيديو ده عشانك. يا صباح الفل عليكم لو بتسمعوني الصبح، ويا مساء الفل عليكم لو بتسمعوني بالليل. والنهاردة بقى هكلمكم عن نقطة مهمة جدا ممكن ناس كتير قوي تكون واقعة فيها وبيكون عندها السؤال ده، وهي فكرة إن أنا طاقتي خلصت، أنا مش قادر أكمل، مش عارف أعمل إيه. وناس كتير قوي ممكن تقولي يا نوران أكيد انت دلوقتي هتيجي تتكلمي وتقولي فكر بإيجابية، فكر بطاقة إيجابية، وإن الفكر الإيجابي في الحتة دي هي أهم حاجة. الحقيقة إن أنا هقول لك إن أنا مش هكلمك أصلا عن فكرة الطاقة الإيجابية اللي أنتوا فاكرينها أو متعودين إن أنتوا تسمعوها مني بالمنظور اللي أنتوا عارفين نوران بيه، ولكن النهاردة هكلمكم عن فكرة مهمة قوي، وهي فكرة إن أنت لو تعبان أو زعلان ادي لنفسك وقت إن أنت تزعل. زي ما بقول لك كده، ادي لنفسك وقت ان انت تزعل، ادي مساحة لنفسك ان انت تطلع كل الطاقة السلبية اللي جواك، ادي لنفسك وقت ان انت تقعد مع نفسك، وان انت تقعد كده تطلع كل حاجة مزعلاك وكل حاجة مضايقاك، موقف عدى عليك ما قدرتش ان انت تتحمله، موقف وقفك كده وفكرك بحاجات قديمة انت ما كنتش اصلا عايز تفتكرها، تعبت من كتر الضغوطات بتاعة الحياة. ايا كان الحاجة اللي انت فيها، اقف وادي لنفسك وقت ان انت تزعل. بس الفكرة هنا والحاجة المهمة، هو انا حدد لنفسي الوقت اصلا قد ايه ان انا ازعل؟ هل هفضل كده على طول ان انا زعلان؟ هفضل على طول في الطاقة اللي انا فيها داون؟ لا طبعا مش هتفضل ان انت داون كتير. بس الفكرة والحاجة المهمة وهي فكرة ان انت هتدي لنفسك وقت قد ايه. ازعل يوم، ازعل اتنين، ازعل تلاتة، بس انت هتكون عارف ان اليوم الرابع انا هبتدي ان انا اقوم من اللي انا فيه ده. وهي دي قمة الإيجابية، وهي فكرة أنا إزاي بفكر وبتعامل إزاي مع الزعل. مش فكرة إن أنا دايما على طول بضحك، مش كل الناس دايما بتضحك 24 ساعة ودايما مبتسمة، بس الفكرة هنا هي فكرة إن أنا حتى لو أنا مش تمام، أنا هعرف إزاي بإذن الله أكون تمام. أنا هقول لنفسي في الحتة دي أنا دلوقتي مش تمام، وأنا معترف بده تماما جدا، ولكن أنا هبقى تمام، هبقى تمام بعون ربنا، هبقى تمام بالإرادة اللي جوايا، هبقى تمام عشان أنا لازم أكون تمام وأكمل، لأن هي دي الحياة ببساطة. ما ينفعش دايما أكون تحت، ولو فضلت تحت الناس اللي هي شايفاني ممكن تشمت فيا، هفضل تحت والناس والدنيا هتعدي من حواليا وانا هفضل محلك سر. لازم اتكلم مع نفسي. هات نوت بوك كده صغيره واكتب فيها كل حاجه مزعلاك، عايزه تقعدي تعيطي، عايزه تقعدي كده بينك وبين نفسك تقفلي الباب بتاع اوضتك وتقعدي تصرخي، عايزه تعملي اي حاجه تعبري بيها عن زعلك ده، اعمليها عادي جدا. والحاجه الاحسن من كل ده ان احنا نقوم نتوضى ونصلي ونسجد سجده طويله ونشكي فيها كل حاجه لرب العالمين، لان رب العالمين اعلم باللي جوانا، عالم ايه الحاجه اللي مضايقانا، وهيعرف ان شاء الله يعيننا لما احنا نطلب من ربنا الاعانه ان احنا اصلا نطلع منها. فهي دي فكره الايجابيه اصلا، وهي فكره ان انا ازاي لما اكون داون او ما اكون انا تحت اعرف ازاي بقوه